علينا يا الميمة، رانا مغرمين، نستناو في العفو يجينا من 56. والسلام. على جابوك. عالنفقة صاحبي. حبس كامل معبي بجماعة النفقة والكمبيالات والشيكات، وانت عليه ما خلصتش النفقة نتاعك. وراس خويا وراس الشيب اللي في راسي black and white. هاي. لقينا وما عندي منين نجيب، الامور مش هي. وصغارك مساكن يباتوا بالحليب. باش نموت overdose بالمرهوشة. اش قلت لي صاحبي؟ قول لك بال anglais. Yes. Your children don't drink milk. ايه، ال milk مقطوع صاحبي. واكلهم حتى خبز وسكر، المفيد تكون معاهم. إيه، معاهم بقلبي، السكر والفارينة والزيت مقطوعين والخبز بالصف والخدم، ماك تعرف البلاد ما ثماش منين نجيب، باش نعمل نسرق؟ معرس انت صاحبي؟ معرس وباش نطلق. نفقة؟ لا، عنف شديد. توا الشرع يقول لك ما تضربهاش وانت تضربها. والقانون زاد يقول لك ما تضربهاش، والناس جملة يقول لك ما تضربهاش، وتجيك هي تقول لك كانك راجل وضربني، نعطيها بدماغ واربع بوكسات تهبط KO. لا عاد انت مريض صاحبي هكا. باش نموت overdose بالمرهوشة. يا ودي طيبون وطيبات الكل عرس ومتهنين، امورهم واضحه، قعدنا كان نحن كالخبيثون والخبيثات سقاط في بعضنا، مطلقين وعزاب عجة نتاع محقورين. يا صاحبي نحن باهين، هما خلونا خايبين، نسي عنده جواعة وطماعة. ونحن؟ نحن زويم على رواحنا صاحبي، مبهمين وفالسين. ايه، حتى الراجل مش ناقص، ثعالب تلعب على حبلين، تي normal المرأة قلبها يكساح زاد، مسكينة راه تبكي عليا تو.